Recette كسكسي جيري اكسبريس بال calamar farci، مفور حاضر باش يحضر في 4 دقائق وما يستحقش تفوير. في طنجرة نصبوا 300 مليلتر زيت زيتونة، نزيدوا عليهم بصلة مقصوصة en cubes وعليهم 3 مغارف tomate concentrée، نخليوهم يتقليو شوية ونزيدوا عليهم 200 غرام حمص منفخ. نمرقوا ب 200 مليلتر ماء دافي ونفوحوا بمغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة فلفل أكحل ومغرفة صغيرة فلفل مهروش. من بعد نحطوا كعبات ال calamar farci نتاعنا ونخليوهم يطيبوا لمدة 45 دقيقة. بعد ما تحضر الصوص نتاعنا نجموا نخبيوها في ال réfrigérateur ونستعملوها en mode batch cooking. احنا استنينا الصوص نتاعنا تحضر، من بعد نكيلو دوزة كسكسي جيري اكسبريس ونسقيوها بدوزة ونص صوص تغلي. نحركوا الكسكسي نتاعنا باش الحبات يتفرقوا على بعضهم، ومن بعد نغطيوه ونخليوه يرتاح لمدة 4 دقائق. كسكسي جيري اكسبريس بنين ويحضر في 4 دقائق محسوبين. صحة وبالشفي ليكم.